السلام عليكم. دونك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو بوندول الاستيك فيرتيكال يعني النواة المرن العمودي. بالنسبه لهاد البارتي ديال البوندول سي جوست بالنسبه للناس ديال سيونس مات و سيونس فيزيك. الاس في تي عندهم فقط البوندول اوريزونتال. دونك انا كيف كتلاحظوا كان عندي البوندول في الاول مازال ما لاصق فيه حتى حاجه، هذا كيتسمى بوندول افيد يعني في الفراغ، يعني مازال ملصقين فيه حتى حاجه. و لا لونغور ديالو انيسيال يعني او لا لونغور افيد هي ال 0. ابري انا غادي نجي لهاد الغوستو هذا وغنلصق فيه واحد لو كور. دونك اون فوا غنلصق فيه واحد لو كور، اش غيوقع لهاد النابض هذا؟ غيتمدد، يعني غتوقع ليه اون ديلاتاسيون. دونك هو هاد الباساج من هنا لهنايا. دونك فاش لصقت ليه لو كور ها كيفاش ولا الشكل. دونك هاد اللي اللي كيولي عليها حاليا لو روسور او هاد البوندول كامله كتسمى ليطا ديال لي كيليبر. عاد ابري اش كنجي كندير؟ كنشد داك لو كور وكنجرب واحد لا ديستونس ياك وكنطلق، وكيبدا يدير لي ديك الساعه دي زوسيلاسيون. اما حاليا هنا مازال ما كيدير لي دي زوسيلاسيون ولا حتى حاجه، عندي لو كور حابس دونك ليكيليبر. دونك حتى كان اكارتيوه من سا بوزيسيون ديكيليبر عاد كنحصلوا على لي زوسيلاسيون، وديك الساعه كنديروا ليكواسيون يعني لا دوزيام لو دو نيوتن وكنلقاو ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك هنا في هذه الحلقه قبل ما اننا نحركوا لو كور من بلاصتو ويولي في ان موفمون، اول حاجه كندير خاصني ندرس ليطا ديال ليكيليبر هي الاولى. عاد ديك الساعه نشوفوا لو موفمون ديال لو كور. دونك هنا بيان سور l'équilibre le corps il est soumis à son poids ياك، و la force de rappel يعني la force appliquée par le ressort وسميتها هنا F0 يعني كنقصد بها à l'équilibre. وإلا عقلتو في الترون كومون كنتو شفتو لا بروميير لوا دو نيوتن ياك اللي كتقولك ان لا سوم ديال لي فورس كتكون كتساوي الفيكتور نول. دونك هاد لا لوا فوقاش صالحه؟ الا كان عندي ان كور سومي لواحد لو نومبر دي فورس، ولكن بالضبط فين تيكون في ليكيليبر. سي بون. دونك مادام انا عندي هاد لو كور هذا على ليكيليبر يعني غنطبق عليه البرانسيپ ديال لينيرسي او لا بروميير لوا دو نيوتن. دونك d'après le premier principe d'inertie, donc on dit P plus F0 égale au vecteur nul. و bien sûr خاصني ندير la projection. غير هو دير الاشاره. دابا غادي نهضر على هاد لا فورس دو رابيل شويه. نورمالمون فاش كنشوف البوندول اوريزونتال كنشوفوا ان ليكسبرسيون فيكتوريال ديال لا فورس اف هي هذه موان كا اكس سويفون اي. ولكن دابا حنا ما نخدموش بهذه مباشره، لا غنستعمل الاصل ديال هاد الغولاسيون هذه. الاصل ديالها شنو بصفه عامه؟ لا فورس دو رابيل شنو كتساوي؟ هي اف كتساوي موان كا في لو فيكتور باش ديبلاصا داك لو كور موان كا او جي. مثلا لا بوزيسيون ديكليبر كانت هنا هي هذه ياك، و جي هو لو سونتر دينيرسي. دونك لو كور فاش حركتو لهاد الجي دونك ديبلاصا بهاد لو فيكتور هذا او ما يسمى بفيكتور يعني الفيكتور بوزيسيون. دونك موان كا في او جي افيك عاد داك او جي عندنا شنو هو نورمالمون كتعرفوا او جي شنو هو؟ راه هو اكس اي
حيت ندير اكس دي اكس هو هذا دونك راه في الميم سونس دونك او جي راه هو اكس اي سي بور سا موان كا كتجيو موان كا في اكس اي دونك حنا بالضبط في هاد لابارتي ديال البوندول فيرتيكال ما غنستخدمش هذه مباشره وانا لما غنب بالاكسبرسيون الاصليه. علاش؟ حيت ملي غادي نخدم بالاكسبرسيون الاصليه غادي تفاداو بزاف ديال المشاكل اللي كيطيح فيهم شحال من واحد. يعني شحال من واحد تيكون عنده شكوك في بزاف ديال الحوايج، ولكن الا استخدمتو معايا الاكسبرسيون الاصليه ديال لا فورس دو رابيل ما غتطيحوش كاع في دوك المشاكل. الوغ شنو غندير؟ غنحاول اكسبريمي اف 0. المهم اون جينيرال جو في اكسبريمي يعني جميع لي فورس en fonction ديال هاد الفيكتور unitaire. الوغ شوف معايا بي كيفاش دايره مع هاد اي في الميم سونس دونك بي هي بي سويفون اي يعني ام جي اي. دابا غادي نمشي لا فورس اف 0 دونك اف 0 دونك قلنا هي ناقص ك في داك لو فيكتور باش ديبلاسا لو كور. دونك هنا لو ريسور فين كان عندي؟ كان في لو بوين ا. ملي ركبت ليه لو كور فين ولا؟ جا لا بوزيسيون ديكيليبر يعني جا لو بوين او. يعني الفيكتور باش ديبلاسا هو ا او يعني موان ك ا او. موان ك شوف معايا من ا حتى ل او يعني انا غادي في هاد لو سونس في لو سونس ديال اي دونك سي لو ميم سونس يعني هي موان ك دونك ا او سويفون اي. دابا عاد بغيت نشوف هاد المسافه ا او شحال كتساوي. بون كان عندي هنا لو كور ا فيد هنا ا ليكيليبر دونك ديرها طاب واحد لا لونغور دونك ديك لا لونغور كيسميوها كان هنايا ولا هنايا دونك ديك لا لونغور كتسمى دلتا ال 0 و تيقولوا ليها ليلونغاسيون ا ليكيليبر. يعني هاد لا ديستونس ا او يعني من ا حتى لو بوين او شحال هي؟ راه هي دلتا ال 0. دونك هي موان ك دلتا ال 0 اي. دونك انا اكسبريميت لا فورس اف 0 اون فونكسيون ديال داك لو فيكتور يونيتير. دابا غنجي ندير البروجيكسيون ديالي هادية دونك بروجيكسيون sur OI donc P la projection ديالها c'est MG و البروجيكسيون ديال F0 هي moins K delta L0 moins K delta L0 égale à 0. وهاد لا غولاسيون هادي كتسمى غولاسيون ديال ليكيليبر. المهم بارفوا تقدر يقول لك لقى لي دلتا ال 0 اون فونكسيون ديال ام جي وكا راه عادي غتطبق الدرس لو موفمون ا ليكيليبر. سي بون حتى لهنا مزيان. دابا غادي ندوزو غندرس يعني لو موفمون ديال لو كور. دونك شنو غنقول هنايا on écart le corps vers le bas et on le libère
sans vitesse initiale. Donc je dis que le corps est à l'équilibre وجريته en bas وطلقته. Donc il y a des oscillations autour, bien sûr, autour de la position d'équilibre. دونك هو كان هنا على l'équilibre ياك شديناه وجريناه بواحد بيان سور دابا لو كور ما غاديش يكون فاش غنجرب بحال هكا ما غيبقاش حابس هكا، لا غيولي كيتحرك ياك كيدير ان موفمون. سكي في هاد لا ديستونس غنسميها اكس، حيت حنا على لاكس ديال لي زابسيس، حيت هاد لا ديستونس غتكون دابا فاريابل ماشي كونستانت، سي بور سا سميتها اكس. دونك باش ندرس لو موفمون ديال داك لو كور غنابليكي عليه لا دوزيام لوا دو نيوتن. Donc l'équation différentielle du mouvement donc مباشرة application de la deuxième loi de Newton. Donc la deuxième loi de Newton شنو كنقول ليا la somme des forces كتساوي ma. Donc les forces كاين le poids P plus la force de rappel F égale à ma. Donc بنفس الطريقة باش خدمت قبيلات غادي نخدم حتى دابا. Alors P هي P يفون I يعني mg I F donc هي moins K. ونمشي نشوف لو ديبلاسمون ديال لو كور. للاشاره دائما فاش كنبغي ناخذ ديبلاسمون ديال لو كور كناخذ من ليطا اللي كان فيه افيد حتى ليطا فينال اللي ولا فيه. ما غاديش تقول لي غناخذ من لهنا لهنا، لا، كتاخذ من ليطا اللي كان فيها افيد حتى ليطا فينال. دونك افيد فين كان في لو بوين ا ياك، ليطا فينال دونك كنسميو هاد لو بوين حنا اللي ولا فيها المهم علاش خرج كنسميها جي نسبة لو سونتر دينيرسي، و لو سونتر دينيرسي انا عندي او موفمون، سي بور سا سميتو جي، داك الجي كيبقى يتحرك. دونك الديبلاسمون باش ديبلاسو لو كور منين من ا حتى جي. يعني موان ك ا جي. دابا غادي نطبق ديك لا غولاسيون ديال شال ا جي غندخل بيناتهم لو بوين او، يعني ا جي هي الفيكتور ا او بلس لو فيكتور او جي ايغال هي موان ك. بالنسبه للفيكتور ا او ديجا قلنا هو راه في نفس لو سونس ديال اي، دونك هي ا او سويفون اي بلس كانت عندي في الشكل كانت عندك او هنا و جي حتى هي هنايا، هنا راه غادي في لو ميم سونس دو اي، دونك هي او جي اي او جو بو لا بوزي مباشرة هي اكس اي، حيت او جي هو لو فيكتور بوزيسيون. دونك بلس اكس اي ايغال هي موان كا. سي بون نقدر نعمل باي نخرج اي على برا ياك، وهاد ا او هي دلتا ال زيرو، دونك دلتا ال زيرو بلس اكس. دونك هادي ليكسبرسيون ديال لا فورس دو رابيل.
ميم شوز حتى لاكسيليراسيون غنحاول نعالجها بنفس الطريقه. دونك غنجي غندير ا. دونك اش كتعرفوا على ا؟ راه هو الديريفي سكوند ديال اش؟ ديال الفيكتور بوزيسيون، يعني هو ديت كاري او جي سور ديت تي او كاري. اور او جي عندي هي اكس اي، دونك هي ديت كاري اكس سور ديت تي كاري اي، وهادي غنسميها هي اكس دو بوين، اكس دو بوين اي. و سي بون. دابا غنجي ندير لا بروجيكسيون. دونك بروجيكسيون P, la projection de la MG. La projection de F هي هادشي هذا، يعني هي موان K فاكتور دلتا L0 plus X égale. و la projection ديال A هي X2 بوين. دونك MG نشر هادي هنا، دونك موان K دلتا L0 موان K هنا دازو عندي واحد الام موان K X égale MX 2 بوين. ودابا هنا عاد تبان لكم الفائده ديال ديك لا غولاسيون ديال ليكيليبر. اذا لاحظتوا كانت هاد ام جي موان كا دلتا ال 0 راه كانت نول، كيفاش شنو غتبقى لك موان كا اكس ايكال ام اكس 2 بوين، يعني ام اكس 2 بوين بلس كا اكس ايكال 0، يعني اكس 2 بوين بلس كا سور ام اكس ايكال ا 0. و تنكونو لقينا لا ميم ايكواسيون ديفيرونسيال في لوكا ديال البوندول او هوريزونتال. دونك كتبقى نفس السوليوشن اللي هي x دو تي ايكال اكس ماكس كوسينوس دو بي سور تي 0 تي بلس في كتلقاه بنفس الطريقه، تي 0 نفس الطريقه حتى كذلك، يعني ما كتبدل حتى حاجه. دونك التغيير اللي كاين هو هادشي هذا، يعني في الغوسور فيرتيكال اول حاجه قبل ما ندير ليكواسيون ديفيرونسيال كندرس ليطا ديكيليبر هو الاولاني، عاد كندير ليكواسيون ديفيرونسيال. واحسن طريقه باش دير لا بروجيكسيون هنايا سورتو بالنسبه لا فورس دو رابيل، يعني تستعمل الاصل ديال لا ديفينيسيون الاصليه. سي بون. واحد النقطه هنايا كاين اللي غيقول لك علاش ما خديناش كان عندي لوكو هذا هو في الاول بحال هكا اليكيليبر علقنا فيه لو كور، ابري جرينا داك لو كور بواحد لا ديستونس باش بقى يدير لي دي زوسيلاسيون. كاين اللي غايقول لي في اف علاش ما درتش هي موان كا او جي، يعني الديبلاسمون من هنا لهنايا، يعني يقول علاش ما درناش بنفس الطريقه ديال البوندول اوريزونتال. واخا نجيو معاك بالبوندول اوريزونتال سا بوزيسيون ديكيليبر ياك. واش في هاد ليطا هادي واش لو بوندول كان مديفورمي ولا لا؟ البوندول ما كانش مديفورمي، حيت سوا درت البوندول بلو كور سوا جي وحيدت لو كور راه نفس لا لونغور. يعني نقدر نقول لك انه بالنسبه للبوندول اوريزونتال كتكون ليطا ديال لو بوندول افيد راه هي نفسها ليطا اليكيليبر. سي بون، راه عليها يعني اون جينيرال التعريف شنو هو ديال لا فورس دو رابيل، كناخد من الافيد يعني فاش كان البوندول خاوي حتى ليطا فينال ديالو. غير هنا الحاله اللي كاينه حاله خاصه هو ان ليطا افيد كتكون كونفوندي مع ليطا اليكيليبر، هي نفسها هي لا ميم. بار كونطر هنا لا، ليطا افيد بوحديتها، ليطا اليكيليبر بوحديتها، وعاد ليطا فينال. دونك جيسبر تكون واضحه. دونك هادي في الحاله الاولى بالنسبه ليشود ديناميك. هنايا غنجي نشوف دابا ليشود انرجيتيك، يعني غندرسو الانرجي. ليشود
énergétiques. Donc بالنسبة les énergies كيف كتعرفوا كاين EC يعني énergie cinétique, كاين EPP et énergie potentielle de pesanteur, وكاين EPE هذه énergie potentielle élastique. Donc هذه كتعرفوا l'expression ديالها هي 1 demi mv carré. هاد EPP كتكون plus ولا moins mgz زائد واحد لا كونستانت. EPE كتكون هي 1 demi kx au carré plus une constante c'. دونك هنايا غنحاول المهم هذه راه ما فيهاش اشكال، غنحاول نهضر على هذه يعني لينيرجي بوتونسييل الاستيك و لينيرجي بوتونسييل دو بيزونتور. دونك كذلك لينيرجي بوتونسييل الاستيك ما غنجيش غنخدم بهاد ليكسبرسيون مباشره، لا غادي نستخدم لا ديفينيسيون الاصليه، يعني هاد لو تيرم اللي تيكون هنا او كاري نفس اللي استخدمته في الفورس دو رابيل، يعني كيكون من ليطا يعني ديبلاسمون من ليطا ديال لو فيد حتى ليطا فينال. وبيان سور غنشوفوا كيفاش هاد لا كونستانت كيفاش كنحددها. الوغ اول حاجه غادي نبدا بالانرجي او بي او. الوغ هاد او بي او شحال كتساوي؟ هي 1 demi k. دونك في الاول ا فيد كان في لو بوين ا ومشى لو بوين جي، يعني ا جي او كاري زائد واحد لا كونستانت. صافي كنحاول نلقى هاد ا جي بدلاله المعطيات اللي عندي. غنعاود نرسم الشكل غير عندي هنا باش بلا ما نرجع للفوق. دونك هنا كان هذا في لو بوين ا، هنا لو بوين ا، هذا اليكيليبر لو بوين او. Après, non, le point G. Donc, هاد la distance AG. شنو هي؟ راه ما هي إلا la distance AO plus la distance OG. Donc, 1 demi K. Donc, c'est AO plus OG au carré plus une constante. 1 demi K. Donc ديك la distance AO عندي هي دلتا L0 plus وهاد OG هي X au carré. تقدر تقولي علاش؟ انا نقول لك عندك الفيكتور بوزيسيون OG شنو هو X ياك. الوغ الا بغيت لا نورم يعني المسافه OG راه نورمالمون هي X au carré راسين دي X au carré plus y و z ما كاينينش كيساويو زيرو، دونك بلوس زيرو بلوس زيرو، دونك شنو غتبقى لك؟ غتبقى لك فقط اكس. سي بور سا او جي راه كتساوي هي اكس زائد ديك لا كونستانت. دونك هادي هي او بي او. دابا كيفاش كنحدد هاد لا كونستانت هادي؟ دونك دائما في لي زينيرجي بوتونسييل باش كنحدد لا كونستانت كنرجع لواحد ليطا كيعطيوها ليا كتسمى ايتا دو ريفيرونس. ايتا دو ريفيرونس ديال لينيرجي بوتونسييل. وبيان سور شاك انرجي بوتونسييل عندها واحد ليطا دو ريفيرونس خاصه بها. دونك اللي غنحاولوا نشوف هنا بالنسبه للانرجي بوتونسييل الاستيك. دونك في هذه الحاله ديال البوندول فيرتيكال كاين جوج كيقدر يعطيك مثلا اون شوازي
comme référence de EPE. نعطيكم l'état الأولى la position d'équilibre. Alors سيدي أنا خسرت أن l'état de référence ديال EPE شنو هي la position d'équilibre. وللإشارة شنو كنقصدو بإيطا دو ريفيرونس؟ l'état de référence هي واحد البلاصة اللي كتكون فيها l'énergie كتكون فيها نول. صافي هادشي اللي خاصك تعرف. دونك هنايا ليطا الاولى شنو اختاريناها؟ هي لا بوزيسيون ديكيليبر. شنو كندير؟ سهله، كنرجع للشكل ديالي. لا بوزيسيون ديكيليبر هي هاديك، هادي لا بوزيسيون ديكيليبر. دونك فهاد لا بوزيسيون ديكيليبر الا درت بروجيكسيون شحال هو لابسيس ديالها؟ لابسيس ديالها راه هو زيرو. الوغ اش كنجي تنقول لهم ان او بي او كتكون نول، يعني في ليطا دو ريفيرونس فوقاش الا كان اكس كيساوي صفر. صافي وكنمشي كنلقى لا كونستونط ديالي. الوغ غادي نعوض او بي او بزيرو كتساوي ان دومي كا دلتا ال زيرو بلس غنعوض اكس باش بزيرو زائد ديك لا كونستونط. دونك غتبقى لي هنا دلتا ال دي او كاري، دلتا ال 0 بلس 0 هي دلتا ال 0 او كاري. فينالمون غتجيك السي هي موان ان دومي ك دلتا ال 0 او كاري. وصافي يعني فينالمون غتجي تكتب الانرجي ديالك او بي او ايغال اي ان دومي ك اكس بلس دلتا ال 0 كاري زائد ديك لا كونستانت اللي هي شحال لقيناها هي هذه، هي موان ان دومي ك دلتا ال 0 او كاري. هذه بالنسبه للحاله الاولى. الدوزيام كا يقدر يعطيكم ايتا دو ريفيرونس لو ressort non déformé. دونك خاصني نرجع للشكل ونشوف هاد لو ريسور نون ديفورمي فوقاش. الوغ غادي نجي نقول لهم او بي او ايغال زيرو سي ونمشي لداك الشكل. لو ريسور فوقاش تيكون نون ديفورمي في هاد الحاله هادي، يعني فاش كان ما لاصق فيه حتى حاجه. دونك شوفوا معايا كانت هاد لا ديستونس من هنا لهنا سميناها هي دلتا ال زيرو زائد هاد لا ديستونس من هنا لهنا اللي سميناها اكس. دونك باش يكون لو ريسور نون ديفورمي يعني خاصني اول حاجه بعدا ما نعلقش ليه لو كور ياك، يعني دلتا ال زيرو ما خاصهاش تكون عندي وحتى اكس هي ما خاصهاش تكون. يعني هاد دلتا ال زيرو بلس اكس كيفاش خاصهم يكونوا نول. يعني لو ريسور نون ديفورمي اش كيعني هادشي؟ دونك او بي او ايغال زيرو سي دلتا ال زيرو بلس اكس كتساوي صفر. وغنمشي ليكسبرسيون ديال الانرجي. دونك غنعوض او بي او بزيرو ايغال ان دومي كا هادو غيجيوني زيرو بلس لا كونستونط سو كي في ان لا كونستونط كتساوي صفر. فينالمون غتبقى لك او بي او هي هادي، هي ان دومي كا فاكتور ديال دلتا او بلس اكس لو تو او كاري. دونك كتخدم على حساب ليطا دو ريفيرونس اللي عطاوك. دونك اللي خاصك تعرفو ان دائما في ليطا دو ريفيرونس كتكون او بي او كتكون نول. صافي وكتمشي لديك البلاصه اللي عطاوك وكتحاول تاولها. غالبا قلت كيف قلت لكم تعطيوكم جوج، سوا في ليطا ديكيليبر في ليكيليبر تيكون اكس نول، اولا يقول لك ان لو ريسور نون ديفورمي. يعني كان لو ريسور نون ديفورمي راه دلتا ال 0 بلس اكس راه كتساوي صفر. دونك هادشي فيما يخص لينيرجي بوتونسييل الاستيك. دابا غنمشي لينيرجي بوتونسييل دو بيزونتور.
Donc énergie potentielle de pesanteur. اللي هي EPP. كيف قلت لكم ديجا كتساوي بلوس او موان ام جي زد زائد واحد سي بريم. هنا ما بين المشاكل اللي كيلقى شحال من واحد ما كيعرفش واش غيدير بلوس ام جي زد ولا غيدير موان ام جي زد. المهم اون جينيرال شنو غنقول لكم باش نهضر على ليطا دو ريفيرونس ديالها. دونك l'état اللي كيعطيوكم غالبا donc état de référence de EPP c'est le plan horizontal qui contient la position d'équilibre. دونك إلا رسمنا داك لاكس ديالي هو هذا، لا بوزيسيون ديكيليبر هي هادي. دونك هذاك لو بلون اللي فيه او اللي كيدوز من لا بوزيسيون ديكيليبر هذاك هو لا ريفيرونس ديال من ديال او بي بي. يعني داك لو بلون هو هذا. دونك في هذا لو بلون هذا راه او بي بي نول. يعني اي نقطه خديتيها من هذا لو بلون هذا غتكون لينيرجي بوتونسييل دو بوزونتور ديالها ايغال ا زيرو. دابا انا بغي لينيرجي بوتونسييل ديال من ديال داك لو كور. دونك بصفه عامه اش تنقولوا الا كان داك لو كور كيدير ان موفمون فوق ليطا دو ريفيرونس فهاد الحاله كناخذوها بلس. الا كان كيدير ان موفمون تحت من ليطا دو ريفيرونس كناخذوها موان. الاشكال اللي كاين هنايا هو ان داك لو كور ما كيترساش. علاش؟ حيت كيدير دي زوسيلاسيون، مره ها هو هنا، مره ها هو هنا، مره هنا، مره هنا، مره هنا، مره هنا. الوغ انا ما غاديش نقدر نحكم واش غندير بلس ولا غندير موان. دونك هنا كنستغل شويه ديال الذكاء. كيفاش كندير لهاد القضيه ديال الذكاء؟ كنرجع لديك لا غولاسيون ديال ليكيليبر اللي كنا لقينا الفوق ديجا. غنكتبها لكم هنا هي هادي. كنا لقينا موان ام جي موان كا دلتا ال زيرو كتساوي صفر. ياك شنو كتلاحظوا بين ام جي و كا دلتا ال زيرو؟ ما عندهمش لو ميم سين. ياك هادي موان وهادي بلس. سهله ماهله. دونك شوف معايا هنايا كتجي هاد لينيرجي دو بي او كتشوف هاد دلتا ال او و اكس شنو لو سين اللي بيناتهم ان سين بلس. ياك الوغ او بي بي كدير ليها موان ام جي زد. الا كان هادو بيناتهم ان سيني موان هادي غدير ليها بلس ام جي زد. انا نقول لكم علاش وفين تنفعنا. دونك مباشره غادي نقول لهم ان او بي بي هي موان ام جي زد بلس ديك لا كونستانت. وغنجي نحدد لا كونستانت. دونك ليطا دي ريفيرونس هو هذا. ياك دونك هاد ليطا دو ريفيرونس منين كيدوز من هنايا. دونك اي بوين بغيت نعرف الزد ديالو شحال غيجيني زيرو. الوغ او بي بي ايغال زيرو سي زد ايغال زيرو. يعني ملي غنعوض هذا بزيرو حتى زد غنعوضو بزيرو. يعني هي موان ام جي فوا زيرو بلس سي في ان سي غتجيك هي زيرو. الوغ او بي بي شحال غتبقالك؟ غتبقى فوا زد. وهكا غنكون لقيت او بي بي. دابا نجي ناخد لينيرجي بوتونسييل نيشان
يعني الانرجي بوتونسيال هي لا سوم ديال الانرجي بوتونسيال اللي عندي. دونك شحال عندي انا من انرجي بوتونسيال؟ عندي او بي او زائد او بي بي ياك. الوغ او بي او شحال كتساوي؟ هي ان دومي ك دلتا ال زيرو بلس اكس او كاري. وهاد او بي بي شحال كتساوي؟ هي ناقص ام جي زد تساوي دونك ان دومي ك. هادي عندي ايدونتيتي ريماركابل. الوغ هي دلتا ال زيرو او كاري بلس جوج دلتا ال زيرو اكس بلس اكس او كاري موان ام جي زد. دونك ان دومي غنشر هادي دونك ان دومي ك دلتا ال زيرو كاري. غنشر هادي غتمشي جوج مع جوج غتجيني هي ك دلتا ال زيرو فوا اكس بلس ان دومي ك اكس او كاري. جو ميكسكوز هنا نورمالمون خاصني ندير اكس ماشي زد. علاش؟ حيت انا لو موفمون عندي سور لاكس دي اكس. دونك سيل فو بلي حيدو زد وديرو بلاصتها الاكس. دونك هنا اكس نفس الشيء، هنا اكس حتى هنا اكس ناقص ام جي اكس. دونك هي ان دومي ك دلتا ال زيرو كاري بلس ان دومي ك اكس او كاري بلس ك دلتا ال زيرو اكس. عندي اكس هنا وعندي اكس هنا نفاكتوريزي بها. دونك موان ام جي حامل اكس. وهادي باش كتفكركم، حيت ديما ديك لا غولاسيون ديكيليبر انا خاصني نطيح فيها سوا في ليتود ديناميك سوا في ليتود انرجيتيك باش هاد لو تيرم هذا كيتانيولا كيمشي. دونك رجعوا معايا الغولاسيون اللي كتبت لكم هنا على ليكيليبر. ياك هي هادي ام جي موان ك دلتا ال زيرو. واش هي هادي ولا ماشي هي؟ نكتبوها هنايا. دونك ام جي موان ك دلتا ال زيرو كتساوي صفر. دونك راه هادي هي هادي. بغيتو كاع مثلا اللي مبانش لي غنضرب هنا في موان، دونك غتولي موان ام جي بلس ك دلتا ال زيرو كتساوي صفر. دونك راه هادي كتلاحظوها هي هادي. دونك هادي كتمشي كتساوي صفر، يعني فينالمون شنو غتبقى؟ دومي ك اكس كاري بلس ان دومي ك دلتا ال زيرو او كاري ديال توتال ديال بوندول كامل. دونك علاش قلت لكم انايا يعني فاش بغيت لينيرجي دو بوزونتور بوتونسيال، اول حاجه شنو كتشوف؟ كتشوف لو سيني، كتشوف بعدا الغولاسيون اليكيليبر واش هادو عندهم لو ميم سيني ولا ماشي لو ميم سيني. عاد من بعد كترجع لهذا كترجع لهادي. دونك هادي فيها بلس، اذا الاخرى خاصك دير ليها موان. كانت هادي فيها موان، اذا الاخرى غدير فيها بلس. علاش؟ باش انت تطيح في ديك الغولاسيون ديكيليبر ويوقع لك عمليه الاختزال. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه ليتود انرجيتيك ديال بوندول فيرتيكال. وكيف قلت لكم الحاجه الوحيده اللي تركزوا فيها في لا فورس دو رابيل يعني تستعملوا لا ديفينيسيون، ماشي غير تجي وتحط داكشي نيشان. ميم شوز بالنسبه للاو بي او ملي تبغي تلقاوها تستعملوا لا ديفينيسيون، يعني كتاخذ من ليطا دو فيد يعني فاش كان البوند فاش كان لو ريسور خاوي حتى ليطا فينال.